يا مساء الخير عليكم. انا جالي تعليقات الفتره اللي فاتت دي على الفيديوهات اللي نزلت بخصوص الساحل الشمالي. هي للاسف الشديد كان في مشكله في المايك تقريبا او في مشكله في الصوت، فبعتذر لكم جدا. وهعيد بس الفيديو ده بحاجه بسيطه على الحاجات اللي كانت موجوده او الحاجات اللي انا قلتها في الساحل الشمالي في الفيديوهات اللي فاتت. المفروض الشاليه الغرفتين اللي موجود في الساحل الشمالي الفتره دي هيكون بكام؟ لو هنبتديها بالمنطقه عشان نقدر نحدد الاسعار بتاعتنا عامله ازاي. بالنسبة لأول حاجة خالص اللي هو الساحل القديم، اللي هو ساحل من أول كيلو 21 لغاية العلمين، بنتكلم في سعر الشاليه الغرفتين بيتكلم من أول 2.700.000 بيوصل معايا لغاية 4 مليون جنيه. بعد كده بنطلع العلمين بيبتدي السعر فيها من أول 4.5 مليون لغاية 7 مليون جنيه. ده شاليه الغرفتين. بالنسبة للشاليهات اللي هي أو القرى السياحية اللي موجودة على البحر، ماليش دعوة بقبل الطريق، أنا بتكلم كل ده القرى اللي موجودة على البحر. تمام. لو دخلنا قدام شوية هنطلع على سيدي عبد الرحمن. سيدي عبد الرحمن بنتكلم ستارت السعر بتاعنا من أول 7 مليون، 7 مليون 200، 7 مليون 500 تقريبا. بيوصل معايا لغاية 11 مليون جنيه. ده بالنسبة للشاليهات الغرفتين كلها طبعا متشطبة، وتسليمات بتتراوح من 3 سنين ل4 سنين. بعد كده بقى هنطلع للضبعة وراس الحكمة، بننزل السعر شوية، بيبتدي معايا من أول 4 مليون و500، بيوصل معايا لغاية 11 مليون جنيه. على حسب المطورين، لأن في مطورين كبار قوي وأساميهم كبيرة، فهو مسلم كمان مرحلة أو مرحلتين، فالسعر بتاعه بيكون عالي شوية، في نفس الوقت بيقدم برودكت محترم قوي. ده بالنسبة للشاليهات وأسعار الشاليه الغرفتين الموجود في الساحل الشمالي.